أسس دولة وأقام حكما وبنى كيانا اتسم بالقوة وحمل عناصر البقاء والنمو والتطور. بنيت دولة على أرض صلبة، زرعت في أرض خصبة، طالت شموخا برعاية قائدها الذي أسس دولة مثلت وجهة العالم ومهد العروبة وقبلة المسلمين، كانت لبنة وطريقا نحو المجد نعيش في ظلالها وننعم بثمارها اليوم لنسير نحو المستقبل. وكلنا شموخ وعزة تقودنا رؤية وتسكننا ثقة في قيادة تقرأ مستقبلها فتبنيه على أسس الماضي العريق وحاضرها المشرق.